يمور يكسل كل قلب تلمسيه بالحب يضيء ويبتسم ويصبح دافئا. سر الجنية يكمن هنا في الواقع مخبأ في غبارها، إنها تثير الخير وتعالج الحب. فلنتعانق دائما ولتحب دائما ونبتسم دائما بقلب طيب وشجاع. تحديث جديد من يمور يكسل من كاتبة مهمة جدا وهي جيزمي يلدلز، وكاتبة ليمور إهداء كمان ستوريهات حلوة جدا يمور بتدعمها ومنزلاها، وهي بتتكلم عن كتاب للكاتبة باسم الأطفال المصابين بالسرطان، عافاكم الله وشفى كل مريض يا رب. شوية أخبار حلوة كده سريعة وجميلة، بتمنى إن انتوا تشوفوا الفيديو للنهاية. ويلا بينا على الفيديو بتاعنا، بس يا ريت في البداية كما تعودنا ما تنسونيش باللايك الجميل وتعليقاتكم اللي بتسعد قلبي جدا جدا جدا. يلا بينا على أهم الأخبار وعلى تحديثات يمور الجميلة اللي دايما بتحمل معاني الحب والجمال والرقة وكل حاجة بصراحة. يلا بينا كده ونشوف الكتاب ده بيتكلم عن ايه او بتاع مين. بس في البداية كده عايزين نعرف الاول في كده منشور انكتب عن يمور يكسل، وانا بضم صوتي ليه واكيد هيعجبكم انتم كمان، وهستنى في التعليقات رأيكم على المنشور دوت. طبعا قالوا ان الاختفاء احيانا بيجعل الجمهور فضولي ومتحمس لعودة الممثلين ويترقب تحديثهم ايضا. تقريبا كده يا جماعة إن الاختفاء المدروس في صالح المشاهير وليس العكس. لذلك نستغرب من الظهور اليومي لبعض الممثلين رغم أنهم مش مشهورين كتير عند المشاهد التركي. البعض أحرق نفسه بكثرة الظهور الذي أفقدهم برستيجهم إن أصح التعبير. الممثلين الصاعدين من حقهم يحاولوا ينتشروا بالوسط من خلال خلق علاقات مع نجوم كبار والاحتكاك بهم، لكن هذا لا يمنعهم من تقدير الذات. والبعض اضطر لقبو أدوار تضيف لمشورتهم الفنية شيء، والبعض يحاول إنشاء علاقات مع نجوم لا تربطه بهم لا علاقة شخصية ولا مهنية. فلماذا أتابع نجوم لا يعرفوني أصلا؟ لذلك يمور يكسل مختلفة وغير تافهة على وسائط السوشيال ميديا، ورغم أنها ببداية المشوار ولكن كل حركة مدروسة لدرجة أننا نخاف أنها لا ترد المتابعة أو لا تتفاعل مع تعليقات المشاهير على منشوراتها أو رد المنشن لشركائها. طبعا بيخلوا كده الفانز بيشتاق أكتر طبعا لإطلالتهم. حتى نجوم الصف الأول اللي عندهم مسلسلات وأفلام بنفس الوقت وظهورهم على السوشيال ميديا مش معقول بيكون مبالغ فيه، لكن اسمهم نجوم أو مشروع نجوم. طبعا الكلام واضح جدا وبيتكلم عن ظهور الفنان المدروس اللي ما بيحرقش نفسه وبيكون موجود بسبب ومن غير سبب على السوشيال ميديا، وإن هو يحاول يتابع ناس لا ليه يعني سابق معرفة في عمل فني أو معرفة شخصية. النجوم الحقيقيين هم اللي كل خطوة عندهم بتكون مدروسة ومحسوبة، وبيبقوا عارفين يتابعوا مين ويردوا على مين ويظهروا امتى ويمتنعوا امتى. وبيكون زي احنا كده ما بنبقى عارفين لما يمور بتغيب علينا بتظهر لنا تاني، لكن طبعا العكس من كده بيبقى موجود زي ما قالوا ان هم بيفقدوا برستيجهم ووجودهم الحقيقي واطلالتهم بيبقوا موجودين. يعني حتى لو نفتح الحنفية نلاقيه نازل. فطبعا الكلام كان واضح والكلام جميل جدا جدا. وكمان عايزة اقول لكم ان في المجلة أو البراند نستل كان منزل صورة ليمور مع بعض النجوم وبيتكلموا كلام حلو جدا على الأناقة وعلى الشكل وعلى يعني ازاي بترتب الواحد يرتب يعني الملابس بتاعته في دولابه بأرقى الأنواع، وطبعا حاجات بتكون عملية. ومن ضمنها من ضمن الممثلين اللي هم نزلوا عنها هي يمور يكسل بشياكتها وباللبس اللي كانت لابسة
لابساه شكله جميل جدا عليها، حلو قوي قوي. وزي ما قلت لكم ان يامور يوكسل هي فعلا احسن ويعني اقول ايه واقيم وجه اعلاني. وطبعا اي براند يتمنى ان هي تظهر بالملابس بتاعته علشان تقدر تعمل لهم دعاية. نيجي بقى لقصة الكتاب بتاعنا، وهي يامور بتدعم كاتبة جيزيم يلدز في كتابها الجديد. الكتاب ده بيدعم جمعية حياة بلا سرطان. الكتاب ده بيشمل رسائل من عدة شخصيات، والشخصيات دي من ضمنهم يامور يوكسل. ويامور كاتبة على الحالة: أنا سعيدة جدا لكوني جزء من هذا المشروع النبيل. والكاتبة طبعا جيزيم يلدز بتعيد حالة يامور وبتشكرها طبعا، لأنه بيتم التبرعات بعائد الكتاب لجمعية الحياة بلا سرطان باسم الأطفال. الجزء بقى اللي مكتوب عن يامور في الكتاب ده تم ترجمته وهقوله لكم حالا دلوقتي. بتقول: يامور يكسل كل قلب تلمسه بحبك يشرق ويبتسم ويشعر بالدفء. هناك يكمن سر الجنية مخبأة في غبارها، نثر اللطف والشفاء بالحب. فلنحتضن بعضنا دائما، فلنحب دائما، فلنبتسم. ده الكلام اللي كتبته الكاتبة عن يامور، وطبعا خصت بعض الممثلات والنجوم اللي اشتروا الكتاب ده عشان يكون في صالح جمعية حياة بلا سرطان. طبعا ده أقل ما يقال لهم يعني. فطبعا تحديث ستوري يامور جميل جدا طبعا، وكانت سعيدة جدا بالكلام اللي الكاتبة طبعا كاتباه عنها. وشفنا دلوقتي ان هم اكتر من حد يعني اشترى الكتاب، فعامله لهم هدية، يعني مش هدية خاصة، هنقول ايه، كاتبه لهم يعني شكر بطريقة حلوة جدا على كل شخصية من اللي هيشتروا الكتاب. ده كان تحديث يامور يكسل. دايما ربنا يحفظها ويرعاها يا رب، ودايما ربنا يوفقها. وزي ما احنا عارفين قلة التحديثات او قلة اخبار يامور يا جماعة، زي ما احنا عارفين ان هي مستمتعة بشهر رمضان الفضيل، وانها بنحس ان هي مبتعدة قوي عن السوشيال ميديا، لان اساسي طبعا زي ما احنا عارفين هي بتهتم برمضان وبطقوسه ويعني جو رمضان كله عامة. فبنتمنى لها كل خير وسعادة، ويجعل الكتاب دوت لأي حد بيشتريه يعني لصالح الجمعية حياة بلا سرطان، في صالح أعماله كده وميزان حسناته إن شاء الله. ودايما نسمع عن يامور كل خير، وإلى اللقاء. يامور يكسل كل قلب تلمسيه بالحب يضيء ويبتسم ويصبح دافئا. سر الجنية يكمن هنا في الواقع مخبأ في غبارها، إنها تثير الخير وتعالج الحب. فلنتعانق دائما ولتحب دائما ونبتسم دائما بقلب طيب وشجاع. يامور يكسل كل قلب تلمسيه بالحب يضيء ويبتسم ويصبح دافئا. سر الجنية يكمن هنا في الواقع مخبأ في غبارها، إنها تثير